اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم إنا نسألك الأمن والأمان والعافية في الأبدان. اللهم فرج همنا ويسر أمرنا واقضي حوائجنا واغفر لنا وارحمنا برحمتك يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد غياب طويل على هاد القناة، المهم رجعت قلت اللهم ولا غادي تمشي مع اليوتيوب، تيصيفط لي بزاف الميساجات. ايوا قلنا نسجلوا معكم على الله ان شاء الله، نطلبوا من الله نلقاو تفاعل هاد المرة ماشي بحال المرات الفايته، ماشي مشكل. المهم اني داكشي اللي كنقدم معكم في داكشي اللي كندير في نهاري في المطبخ بالحق راه كنسجلوا معكم. هنايا راه دوزت معكم واحد الدعاء في الاول، نتمنى ان شاء الله ما يكونش طويل، ولكن من الاحسن بحال هكا نبداو فيديوهاتنا بحال هاد الادعية راه كتكون زوينة. هنايا درت واحد طويجين بغيت نديروه بالقرعه، عندي واحد القرعة درتو بدوك الفخيضات تاع الدجاج، درت معاه ديك العطريه المهم اللي كنديرو ديما، سكينجبير، البزار، الخرقوم البلدي، شوية ديال الزعفران ومليحه. المهم وصافي. المهم القرعة قطعتها وكندير في الماء ديالها مليحة، ضروري ديروا مليحة باش في داك الماء كتبنن شوية، ما كنعرفوا القرع باسله. وغادي ندير معاه واحد الاضافة هي واحد البهارات، الا ما عندكمش ديروا معاه نتوما ديك حبه اليانسون، ديك الباديانه، ديك نجمه اليانسون. صافي هنايا درت عندي واحد ال flan، واحد الكريمة بغات تسالي قلت نديرهم. هنايا درت كي تشوفوا الحليب، درت ايترو الحليب نقص منه تقريبا واحد 200 مليلتر، هي داك هي دي العبار تاع هذيك الكريمة، يعني ايترو ما بين الكريمة والحليب. ودرت هنايا الكركاع، شفتوا درت داك flan caramel، وعندي هاد الكركاع كنشريه من ليدل، راه كيتباع في الليدل هو واللوز، تيجيبوه مرة مرة مطحون وبحال مقلي، تيكون بحال محمر. صافي درتهم هنايا، شفتوا راه الدجاج تيتحمر، انا يدي هكا ويدي هكا. وهنايا راه درت اللي ما كياكلش القرعة في الطاجين، درت هنايا ديك الكفتة وحمرتها، وحمرت الدجاج بوحدو اللي بغى يدير طاكوس. ما كتعرفوا ضروري تقادي الخواطر هكا وهكا، حيت كاين اللي ما كيبغيش الخضرة، والله يعاون كل واحد على خلا هذاك على همو اللي هو فيه. هنايا راه تنقلب في هذوك باش يتقلاو مزيان، باش هذاك الدجاج يتبنن بديك العطريه. سبحان الله، اي حاجة خاصك تعطيها وقتها. صافي هنايا بعد ما درت هذاك ال flan غلا، صافي طفيت عليه، خليته حتى شوية حيد منه ديك الغالية ديك السخونيه، وغادي نبدا نخويه في داك ال moule ديال ال flan. غنخويه تمايا، رانا كثرت شوية الكركاع، ديك الغبرة ديك البودره الكركاع، حيت تجي فيه زوينة، تيجي لذيذ بزاف هاد ال flan، لا ديال اللوز ولا ديال الكركاع وتا ديال الكاوكاو، الغبرة ديال الكاوكاو، بودره الكاوكاو راه كيبيعوها دوك المحلات الاسيوية، دوك الشينوا عندنا راه كتباع، كتلقايها عندهم نص كيلو داير شي 2 الاورو شي حاجة، راه ما غالياش في الثمن. صافي هنايا راه كي تتشوفوا راه حطيتو تما، درتو باش يفطر تيبرد شوية، عاد غادي نديرو في الثلاجة، يعني ما غاديش نديرو هو سخون، تيبرد، غيبرد برا عاد نديرو في الثلاجة، يعني ما غاديش ناكلوه دابا، يعني حتى الليل. دابا راه يلاه شي 11 النهار. صافي ها نتوما هنايا دوك البهارات، هادو 7 بهارات. نتوما اللي ما عندكمش كي قلت لك ديروا حبه اليانسون، ديك البديانه نجمه اليانسون، ولا الا عندكم شوية ديال المروزيه، هذه هربت ليا هي تذكرتها، المروزيه تجي زوينة، ولكن ما تقليوهاش في الاول، تتبود ترميو القرعة عاد رميوها، كتجي لذيذة بزاف. و surtout كندخليو ديك. القرعة في ديك الملحة تجي زوينة. صافي هنايا راه كي تتشوفوا معايا درت، ملي درت القرعة درت معاه شوية جلبانه حتى هي من الفوق، وغادي ندير شوية ديال المطيشه ديك les tomates cerises، واحد الفليفله حارة وصافي. وهاد الطاجين ديالي كامل مكمول. هنا كنوريكم راه بعد ما برد عاد غادي نسد على ال flan وغادي نديرو في اسميتو في الثلاجة. هنايا هذا راه عشاء ماشي غدا. انا دزت حيت عندي شي خدمة في العشية، هزيت ديك شوية عندي البيتزا بقات من البارح سخنتها، وقلت انا غادي نطيب نصايب ليا قهيوه ورا الفريت مالين الطاكوس راه الفريت ديالهم تمايا باش نخلي كلشي واجد غير نجي ونسخن. المهم اللي جا قبل مني راه غادي ياكل الطاكوس. هذيك البيتزا كليتها وطيبت هاد القهوة بكري قبل ما ناكل البيتزا باش تلقاها موجودة، عاد ندفيها وصافي تنشربها وتنخرج نقضي عندي ما نقضي. هادشي اللي كاين، ونتمنى ان شاء الله ما تنساونيش من شوفوا الطويجين بعدا كي جا قبل ما نوصل معكم النهاية. جا هائل، جا رائع، جا لذيذ، ما نقولش لكم كي داير. ايوا القهوة ها هي حتى هي وريتها لكم. دابا مشيت كليت هنا، راه كليت وساليت، لبست حوايجي ونوجد معكم تشوفوا القهيوه. ها هي يا غادي نشربها ونتوكلوا على الله، والله المستعان. لاي واحد هنايا راه تنوريكم زعما راني قعدت واحد شي 10 دقائق ولا ربع ساعة شربت قهوتي على خاطري. هنا حتى العشية منين جيت في الليل عاد نقدم معكم هاد ال flan ملي تعشينا وكل شيء. شوفوا ال flan كي جا هائل وبارد، تيجي مع شوية عندنا الجو بدا تيسخن، واخا راه الجو ما تابتش، مرة بارد مرة سخون، ولكن الحمد لله والشكر لله. هانتوما شفتوه كي جا، وغادي ندوز نزوقو وتيجي قاصح، ما تيجيش داك ال flan الجاري ولا شي حاجة، تيجي شاد في راسو ثابت، داير بحال تشيز كيك بحال هكاك تجي يعني ثابت. انا دزت عندي شوية الكركاع حتى هو مقلي، دزت زوقته. ايوا وهذا الشيء اللي كاين شاركته معكم، ونتمنى ان شاء الله ما تنسونيش من الدعم ديالكم ومن الاشتراك في القناة، وجزاكم الله كل خير. اي واحد مر على هذا الفيديو يخلي معاه واحد ال like واحد التعليق، وان شاء الله نكون عند حسن الظن ديالكم، وجزاكم الله كل خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم يا مالك الملك، يا من في ملكه مقيم وفي جلاله عظيم وعلى عباده رحيم وبكل شيء عليم. اللهم.